وبركاته. كيف حالك يا زياد؟ بخير والحمد لله. هل رأيت أبي في المسجد يا عبد الرحمن؟ نعم، ولكني لا أعرف هل غادر المسجد أم لا. إن أمي تريده لأمر مهم. ولكن قل لي، لماذا لم تصلي معنا الجمعة؟ لقد صليت الظهر في المنزل. ولما لم تصلي معنا الجمعة؟ لقد كنت مشغولا بأمر مهم. وأي شيء هذا الذي شغلك عن صلاة الجمعة؟ أما سمعت قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بلى، ولكن اتركني أذهب للبحث عن أبي. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين ذهبت يا زياد؟ لقد كان والدك يبحث عنك في المسجد. وأنا أيضا أبحث عنه. أين هو يا عمه الآن؟ لقد ذهب إلى البيت. الحمد لله أنه لم يرني. من المؤكد أنه كان يبحث عنك ليعاقبك على ما فعلت من مخالفة. أي مخالفة يا عبد الرحمن؟ زياد لم يحضر معنا صلاة الجمعة. وهل أخبرته بنهي الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك؟ إنه لم يعطني الفرصة لذلك. لكني رأيت أحد جيراننا يفعل ذلك ويصلي في المنزل. لا حول ولا قوة إلا بالله. هيا بنا نكمل حديثنا في طريقنا إلى المنزل. لا يصح يا بني أن نستدل على صحة أعمالنا بقياسها على فعل أحد الجيران، ولا بد أن تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد نهى عن ذلك. نعم، فلقد ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ترك 3 جمع تهاونا طبع الله على قلبه، أي ختم على قلبه، فلا يدخل الإيمان قلبه ولا يخرج النفاق منه. ولكني سمعت في درس من الدروس أن هناك أعذارا تبيح للمرء التخلف عن صلاة الجمعة. هذا صحيح، ولكن لابد أن تعرف ما هي هذه الأعذار التي تبيح لك التخلف عن الجمعة والجماعات. وما هي يا عماه؟ كل من رخص له في ترك صلاة الجماعة كالمرأة والمسافر والمريض، فهؤلاء لهم أن يصلوا الظهر في وقتها متى شاءوا، والأفضل تأديتها في أول الوقت، سواء